الله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم سبحانك اللهم وبحمدك وبحمدك وتبارك اسمك وتبارك اسمك وتعالى جدك وتعالى جدك ولا إله ولا إله غيرك. غيرك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. قل هو الله أحد قل هو الله أحد الله الصمد الله الصمد لم يلد لم يلد ولم يولد ولم يولد ولم يكن له ولم يكن له كفوا أحد. كفوا أحد. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. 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 سمع الله لمن حمده. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. ربنا لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. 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 الله أكبر. الله أكبر. التحيات لله التحيات لله والصلوات والصلوات والطيبات والطيبات. السلام عليك السلام عليك أيها النبي أيها النبي ورحمة الله ورحمة الله وبركاته. وبركاته. السلام علينا السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. الصالحين. أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله إلا الله وأشهد أن وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على اللهم صل على محمد محمد وعلى وعلى آل محمد آل محمد كما صليت كما صليت على إبراهيم على إبراهيم وعلى وعلى آل إبراهيم آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حميد مجيد. اللهم بارك اللهم بارك على محمد على محمد وعلى وعلى آل محمد آل محمد كما باركت كما باركت على إبراهيم على إبراهيم وعلى وعلى آل إبراهيم آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حميد مجيد. رب اجعلني رب اجعلني مقيم الصلاة مقيم الصلاة ومن ذريتي ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي اغفر لي ولوالدي ولوالدي وللمؤمنين
وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. يوم يقوم الحساب. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.